تخيل معايا هاد الراجل كان غير عساس مسمر النهار كامل قدام الشمس، وغادي يسهل عليه الله في واحد الخدمة اللي ساهله، وغادي يدخل وسط الشركة وغادي يولي يلاحظ بان الشركة كتدخل فلوس صحيحه، وغادي يزعم وغادي يدير واحد العملية من اكبر العمليات اللي دازوا في المغرب. وهاد العملية مقتبسة من المافيات الكبار. الفلوس وسخ الدنيا، ولا ما كنتيش متثبت تقدر تديك الهاوية. الفلوس تقدر تخليك دير شي حوايج اللي انت كاع ما كتخيل. الجريمة ديال اليوم من الطراز الرفيع، جريمة مقتبسة من المافيات الكبار. هذه اللقطات ليست جزءا من مشاهد فيلم هوليودي، إنها أطوار إعادة تمثيل جريمة السطو المسلح على مبلغ 250 مليون سنتيم. استولوا على السيارة بالأموال التي فيها ولاذوا بالفرار. ديال اليوم على عماد اللي عاش حياته كاملة في التشمكي وفي التشومي، وغادي يتوسط ليه واحد خالو وغادي يدبر ليه على واحد الخدمة في واحد الشركة اللي كتبيع المواد الغذائية، داكشي ديال الزيت والدقيق والبوطه. عماد غادي يخدم مع ديك الشركة سكريتير، واقف نهار كامل قدام الشركة. الشركة غادي دير معاه 48000 في الشهر، وخدمته خاصو يبقى حدا الشركة.